خلصت مدة خطوبتنا وما جهزتش نفسي وحالي، فهكون في عيونهم عيل راح، وتقول ده ما كانش بيسعى لي، او تزنق نفسك راجل يا في شيكات واقساط مع جمعيات، سلوفات من هنا وهناك سلوفات، وتشيل اهلك وانت الطين علشان تتهنى يا واد بيها. خلصت وفزت بمعاليها، واخيرا بابا وجمعكوا، هتخلص ليلتك زرقاء عليك، والناس من بكره هتسمعكوا. هتقوم تتخض بمين جنبك، تفتكروا اخوك من تشخيرها، هتطبطب على قلبها بشويش، هتزعق هي بمناخيرها انا عايزه انام، روح كل بره. يا حبيبتي انا هاكل وياكي، انا اكلت خلاص سيبني ويلا. تخرج وتشوف في التلاجة تلاقيها مليانة اطباق فاضية، وتدور في المطبخ كله تلاقيه مستسلم من القضية، تقعد وتعيط على حالك